شبیدار اسمجوی دا قطرات چرگانی مبرکتش کردی Bize kagare fare caccia venire qui, vedete che non sta bene per lui. Kaç تو مخمرة برغو دعبنا عجز تنزل ولكن بدري الناس من كذا تراني كاشا ولي داخل بدك بس نزورك يا موريرا نبغى عثمان في داخل ايش ديري جبل يقولون ترى شواشي وقت كم ده يقولون ما اسمه من هذا نفسه Yo,